السلام عليكم شباب. ما شاء الله مطر اليوم عندنا فول 2018. جسم، ضخامة، مواصفات، موديل، شهادة، ريشة، كلهم بيه. 2018 من حمام الكارلين بوكس، من الطيور ال special والنوادر بالعراق هذا الفحل، وموديله كلش حلو 2018. كلش جميل. هاي الشهادة مالته، ابن ال 516 اللي هو رابع national أزدايف 2013، والأماية بنت ال 408 اللي هي أخت ال 407 بنت العش مالته. طبعا ال 516 أمه تصير أخت أم الباص بنت ال 147 2006. هاي الكارثة الطير إن شاء الله، طير full. وهاي هذا الأب 6 مرات، أول، ثاني، ثالث، ثاني، رابع، 6 مرات أول عنده، أول national أزدايف، العفو رابع national أزدايف. 516 أكثر ولدنا يعرفوها بالطير، يعني من الطيور القليلة اللي موجودة بالعراق في طيور إن شاء الله. وحش مو طير.